وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم الحاج مالك وابن الحمامات راس القبر يبدأ في جهة رأسي ثم القلب منصف الحاج مالك وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا مختار في السيد الحاج مالك يا قاضيا بالأفول للبدر منتهيا عليه صلي وهب لي خير محتمل